السلام عليكم. معكم الأستاذ عادل في واحد الفيديو جديد بالنسبة للتلاميذ ديال أولى إعدادي دولي. كنا درنا في الدرس ديال لو سيركل، درنا واحد الفيديو الأول شفنا فيه الديفينيسيون ديال لو سيركل، شفنا الفوكابيلير المصطلحات اللي تنستعملو في لو سيركل. دابا نشوفو الفيديو الثاني، نشوفو إن droite tangente à un cercle. بالعربية تتسمى المستقيم المماس لواحد الدائرة. اول حاجه نشوفوا البوزيسيون غولاتيف ديال دغوات وسيركل. اذا تكون عندنا واحد لو سيركل هيا، مثلا نفترضوا هذا السيركل دو سونتر او، غادي نرسمها ونشوفوا الا بغيت نرسم مستقيم شنو الحالات الممكنه. غادي نرسموا هذا لو سيركل هادي، هيا مزيان. دابا هنايا عندنا ان سيركل، مثلا نسميوها ان سيركل سي دو سونتر او. هذا هو لو سونتر او، هادي مثلا نسميوها لو سيركل سي. دابا الا بغيت نرسم ان دغوات، شنو هي الحالات الممكنه؟ ممكن نرسم ان دغوات بحال هكا، يجي خارج الدائره. هنا لي بوين دانترسيكسيون ديال هاد لا دغوات وهادي وهاد لو سيركل زيرو بوين. هاد لا دغوات ولو سيركل ما تيتلاقاوش كاع، صافي. هادي الحاله الاولى. ممكن الحاله الثانيه هي يكون عندي هاد لا دغوات ولو سيركل تيتلاقاو بحال هكا في دو بوين، ما يمكنش يتلاقاو في 3 بوين، يعني دو بوين. ها هي البوين الاولى، بوين دانترسيكسيون، والبوين الثانيه. هذه الحاله الثانيه. الحاله اللي درت الاولى ما تيتلاقاوش، زيرو بوين دانترسيكسيون و دو بوين دانترسيكسيون، ما تيتسماش لو طونجونت. دابا غادي نشوفو هذا لا طونجونت ديال هذا، صافي. نشوفو الحاله الثالثه هي اللي مهمه، اللي عندنا غرض فيها دابا، هي باش يتلاقى هاد لا دغوات وهاد لو سيركل يتلاقاو في نقطه واحده. باش يتلاقاو في نقطه واحده نرسموها تقريبا، هذا الرسم هذا غير رسم تقريبي، ومن بعد في لي بروبريتي غادي نشوفو الرسم اكزاكت كي تنديرو. هنا هاد لا دغوات دي وهاد لو سيركل سي تيتلاقاو في واحد النقطه. ملي تيتلاقاو في واحد النقطه، في هاد الحاله تيتسمى هاد لا دغوات هذا هو طونجونت، هو لا طونجونت ديال هاد لو سيركل، صافي. اذا دابا الا بغينا نديرو لا ديفينيسيون، باش يكون عندنا ان دغوات هو لا طونجونت دان سيركل، شنو خص يكون؟ خص يكون عندهم واحد البوين، ان سول بوين دانترسيكسيون. اذا دابا نفترضوا هذا ان دغوات، هادي نفترضوها ان ولا ان سيركل، صافي. اذا ممكن ما يتلاقاوش بحال هكا، اذا هاد الحاله لا. ممكن يكونوا بحال هكا. هنا شحال كاين لي بوين دانترسيكسيون؟ شحال كاين دو. ممكن يجي بحال هكا. ملي تيجي بحال هكا تيتسمى هو لا طونجون ديال هاد لو سيركل. اذا دابا غادي نحاولوا نكتبوا لا ديفينيسيون. اذا هنايا ديفينيسيون. شنو قلنا ديفينيسيون ديال لا طونجون؟ شنو هو؟ هو انه هو واحد المستقيم اللي تيتلاقى مع لو سيركل، مع الدائره، في واحد النقطه واحده، صافي. اذا غادي نكتبوا ان دغوات واحد المستقيم اي ديت نقول له بانه طونجونت، يديت طونجونت ا ان سيركل. واحد المستقيم ان دغوات ايديت طونجونت ا ان سيركل، واحد المستقيم تنقولوا بانه مماس للدائره. فوقاش؟ دون لو كا او لا دغوات، في الحاله ملي تيكون لا دغوات اي لو سيركل سو كوبون اون ان سول بوين. ملي تيتلاقاو في واحد النقطه، سول بوين، صافي. Donc, une droite est dite tangente à un cercle dans le cas où la droite et le cercle se coupent en un point. نقول أن
المستقيم هو مماس للدائرة، ملي تيكون المستقيم والدائرة تيتلاقاو في نفس النقطة. مزيان. دابا هاد النقطة هادي ديال التماس مثلا، هاد النقطة هادي هي نقطة التماس. إذا عندها بالعربية تنسميوها نقطة التماس، بالفرنسية تنسميوها لو point de tangence. صافي، هي نقطة التماس. هاد لا دغوات هذا اخا نسميه هنا لو سيركل تاع السميه هنا، هاد دي هذا، هاد دي تيتسمى لا طونجونت دو سيركل سي. صافي، تيتسمى لا طونجونت la tangente au cercle C, au point A, ولا au A. صافي، فالنقطة A نزيدوها au A، نزيدو au point A أحسن كاع، يلا باش يبان بأن المفهوم ديالها بالضبط au point A. صافي، دابا هذا اللي درنا دابا تيتسمى لا ديفينيسيون. شنو معنى ديفينيسيون؟ شي حاجة جديدة وبغينا نعرفو شكون هي. إذا الحاجة الجديدة شكون هي هنايا؟ هي لا طونجونت. شنو هي هاد لا طونجونت هذا؟ شنو هو؟ هو واحد المستقيم اللي تيتلاقاو الدائرة هو والدائرة في واحد النقطة. صافي، دابا نشوفو الخصائص ديالو، لي بروبريتي ديالو. صافي، دابا اللي نشوفوها شفنا لا ديفينيسيون ديال لا طونجونت، دابا نشوفو الخصائص ديالو، لي بروبريتي ديالو. هنايا البروبريتي الاولى وكاين بروبريتي ريسيبروك. نبداو بروبريتي الاولى، سي une droite D est tangente à un cercle C de centre O et de rayon R ont un point A, alors OA est perpendiculaire à النتيجة est perpendiculaire à D. إذا الأول نرسمو المعطيات ونشوفو النتيجة. صافي، دونك غادي نرسمو un cercle de centre O et de rayon R. ما قالولناش الغايون واش 3 سنتيم ولا 2 ولا 4 ولا أي حاجة، يعني نرسمو ان سيركل كيما غتكون لو غايون، ماشي مهم دابا. صافي، دونك هادي ها هو ان سيركل. هنايا ها هو اصلا. دونك هنايا غادي نرسمو ان droite يكون طونجونت au cercle A. Une droite est tangente au cercle A, au cercle C, en point A. ناخذ واحد لو بوان A هنايا. إذا هاد لو بوان A هي لو بوان طونجونس، نقطة التماس. إذا غيكون هكا، هذا هو الشكل، هذا هو الغوات. دابا خصنا نشوفو النتيجة. سي ها المعطيات استعملناهم دابا. الوغ شنو تيقول النتيجة؟ تيقول لك بأن او ا اي بيربونديكولير ا دي، غادي يكون دائما المماس والشعاع متعامدان، ولكن داك الشعاع اللي تيكون مع نقطة ديال التماس. صافي، إذا مشينا رسمنا او ا اللي هو في هذه الحالة هو لو غايون، غادي يشكلو ان اونغل دغوا، غادي يشكلو زاوية قائمة ممكن نتأكدوا منها، وإن كان الرسم ها هو تيشكلو زاوية قائمة. إذا لحد الآن مازال ما رسمناش بالدقة هاد لا طونجونت. لا طونجونت تيتلاقاو في واحد النقطة واحدة، ولكن المفهوم ديال النقطة هو متناهي في الصغر. باش عرفنا بأن دازت واحد النقطة. إذا في لا بروبريتي ريسيبروك غادي نشوفو الطريقة ديال الرسم هاد لا طونجونت غتكون أكثر دقة. لا بروبريتي ريسيبروك تنقولو ريسيبروك يعني العكسيه، العكس ديال هاد لا بروبريتي الاولى شنو فيها؟ سي ان دغوات دي اي بيربونديكولير، هنا بيربونديكولير هي النتيجه، هنا ولات في الشروط. سي ان دغوات دي اي بيربونديكولير او غايون او ا اون ا du cercle C de centre O et de rayon R, alors D est tangente à COR en A. Donc الأول غادي نرسمو واحد لو سيركل وغادي نرسمو واحد لا دغوات يكون بيربونديكولير او غايون. صافي، إلا غادي نرسمو
un cercle C. Un cercle C de centre O et de rayon R. هيا سي ناخذوا بوان ا في اي مكان، ما طلبولناش يعني شي مكان معين، في اي مكان ناخذوا لو بوان ا، مثلا ناخذوا هنا ناخذوا هنا، مثلا غادي ناخذوا بوان ا هنا. غادي نرسم دابا ان دغوات اللي غادي يكون بيربونديكولير او ا و بوان ا. غادي نرسم واحد لا دغوات، وهذه هي الطريقه بالضبط، الطريقه الادق لانشاء المماس. صافي. إذا تناخدو هكا، تنحاولو نشكلو ان اونغل دغوا. صافي. تنستعملو ليكير. إذا تيقول لك إلا كان بيربونديكولير أو بوان أ، النتيجة بأن هاد لادغوات هذا نقدر نسميه دي، هاد لادغوات دي غادي يكون ها هو بيربونديكولير. النتيجة أنه غادي يكون هو لا طونجونت ديال لو سيركل سي أو بوان أ. دابا نعاود، بروبريتي الأولى تتقول لك إلا كان لا دغوات طونجونت راه هو بيربونديكولير أو غايون في لو بوان أ، في لو بوان دو طونجونس. إلا كان دابا هنايا العكس، إلا كان بيربونديكولير أو غايون أو بوان أ، ألوغ راه هو أن طونجونت. صافي. هو ان طونجونت دو سيركل. دابا بقات لنا واحد الفقره بسيطه في هاد الدرس، هي لو بيريمتر اي لير. دابا غادي نشوفو الفقره الاخيره ديال هاد الدرس، هي ثالثا بيريمتر دان سيركل اي لير دان ديسك. البيريمتر هو هذا اللي برا، هذا المحيط، ولير هو المساحه اللي كاينه لداخل. هذا ما غاديش نطول فيه بزاف لان حاجه قريتوها في الابتدائي، حاجه بسيطه. البيريمتر نقدروا نسميوه بي بيريمتر، ياك قريتو في الابتدائي بان البيريمتر تساوي 2 فوا بي فوا ار. هاد بي تقريبا 3.14. صافي. نقدروا نقولوا القيمه المقربه ديالها 3.14. لير دو ديسك نقدروا نسميوه ا ولا اس، نسميوه ا، تساوي في الابتدائي كنتو تقولوا له بي في الشعاع في الشعاع، ياك، يعني بي فوا ار فوا ار. دابا حنايا دابا قرينا بويسونس، اذا نديرو بي ار او كاري، بي فوا ار او كاري ولا بي ار او كاري. صافي. دابا الفقره ديال الدرس كاملين ساليناهم في هاد لي دو فيديو، ومن بعد نقدروا نديرو واحد الفيديو اخر نديرو فيه شي تمرين اللي نشرحوا فيه هادشي اللي درنا في الاول، لا ديفينيسيون الى اخره، ونشرحوا كذلك هاد لا طونجونت. نتمنوا تكونوا فهمتوا ونتمنوا تكونوا بخير، وتا الفيديو الاخر ان شاء الله.